دورها. مازال باش نخرجوا احنا توا باش نعملوا له قاعة في المركب اسمه. voilà باش تولي فما ولدنا، ونتشرفوا باللي عباس عطاه كل ما عنده النادي الرياضي الصفاقسي، واليوم اقل شيء نعملوه انا نكرموه، وان شاء الله عندنا قاعة في النادي باش تكون باسمه، اسم عباس، لانه الراجل هذايا عطاه برشا النادي الرياضي الصفاقسي هو وعائلته الكل، زوجته اللي نحيوها بالمناسبة لان زاد كيف يعني وقفت مع عباس. ان شاء الله في الدنيا الاخرى اللي هو فيها، اللي عباس فرحان برشا، وقول بابا راه ما نساوكش الرجال اللي حبيتهم ومت عليهم وبقلبك عطيت لل CSS، قول لهم راه ما نساوكش وراهم رجال وراك، يرحم والديك. صحيح، surtout في ال terrain نتاعنا وجمهورنا معانا، نحاولوا باش نعملوا ال rendement الباهي وال résultat الباهي، الحمد لله ماشيين في السكة صحيحه، ان شاء الله نكملوا هكا وان شاء الله ربي يوفقنا نكملوا في ال classement هذا، معناها وجايتنا ماتشات صعاب باش نعرفوا نيغوسيو بالماتش ان شاء الله. موجود اليوم في طيب الميري ضد جمعيتك، مباراة خاصة اليوم. والله bien sûr واحد مباراة خاصة، واحد عنده devoir يقدم فيه مع الفريق الجديد نتاعو، ان شاء الله واحد قاعد يقدم في مردود باهي، ان شاء الله نكمل هكا. اليوم انتصار يخلينا في المسيرة باهيه في ال course نتاع ال championnat، ان شاء الله ربي يوفقنا، وزاد ان شاء الله ربي يوفق زاد الملعب التونسي، تعرف جمعية تعني لي برشا، ان شاء الله يخرجوا من الوضعية اللي هما فيها، ان شاء الله ربي يوفقهم. المهم نحن قدمنا مردود باهي نسحقوا به الانتصار. كنتوا مسيت الكره؟ مسيت كيفاش مسيتها؟ الله غالب ما مش كاتب، ان شاء الله واحد يكمل يقدم مردود باهي، ان شاء الله ربي يوفقنا، هذه اهم حاجة. On a marqué le premier but. Le meilleur scénario, c'était l'entame de la deuxième mi-temps. On était décidé d'aggraver le score. Et c'est ce qu'on a fait. On a aggravé le score. Et à 3-0, plus ou moins, il y a eu un petit relâchement, mais c'est permis parfois. Mais sinon, je dédie cette victoire à notre cher public parce qu'il était très, très, très positif. Même si on a mis un peu de temps باش نماركيو البونتو, notre public il était très très positif avec nous. وهذا ça compte pour le public, c'est pour cela que je leur dédie notre victoire. 7 انتصارات كالعادة، رجعت بديت مع نادي الصفاقسي، تو اليوم 7 انتصارات. انا هذوما sont des observations تاع les chroniqueurs تاع les journalistes tout ça, mais احنا on joue pour être les meilleurs, on joue pour gagner nos matchs, peu importe le cycle. C'est bien d'avoir un cycle positif, mais pourvu que ce cycle soit aussi long qu'on l'espère. صحيح يظهر لي الماتش معناتها mi-temps كامل مش نص ساعة، يظهر لي صحيح ما كورناش بالكدا، mais كنا واقفين بالباهي معناتها داخلين mi-temps 0-0 في الدقيقة معناتها يظهر لي 47 نقبلوا بونتو. deuxième mi-temps بعد معناتها دقيقة يظهر لي ولا دقيقتين نقبلوا زوج اهداف اللي وفات ال partie 3-0 يظهر لي وفات ال partie. حبينا نرجعوا صحيح deuxième mi-temps عملنا mi-temps باهي ماركينا بونتو، mais خسرنا اليوم خسارة توجع الحقيقة معناتها في ال classement اللي احنا فيه معناتها يظهر لي كل نقطة بحسابها. مازالوا ماتشات عندنا ومبروك للنادي الصفاقسي، وان شاء الله احنا الماتشات الجايين ان شاء الله مع les concurrents directs نتاعنا ان شاء الله نجيبوا بوانات ان شاء الله. وماركي بونت. صحيح معناتها جمعيتي معناتها يظهر لي عندي ذكريات باهيه في طيب المهيري. نلعب توا مع الملعب التونسي، ندافع على الوان الملعب التونسي، هذا هو الاحتراف. ان شاء الله النادي الصفاقسي معناتها كيما نقول نتمنى له كل خير، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله نتمنى له كل خير بالحق، وان شاء الله زاد لفريق الملعب التونسي فريق كبير اللي انا فيه توا، ان شاء الله معناتها نمنعوا السنة ونقعدوا في ال nationale ان شاء الله. ال passe نتاع الجونيور معناتها كانت passe قوية برشا، معناتها ال passe كي تشوف ال qualité نتاع ال passe الحمد لله. غزرت ال gardien قبل ما ناخذ décision، لقيت مقدم، عملت ال geste اللي لازم تتعمل، الحمد لله réussite، دخلت هدف باهي اللي تنجم يكون قضاء على المقابلة كاملة. كهو ان شاء الله نكملوا نخدموا كهو ان شاء الله.